السلام عليكم، وياكم منير ليث. يوم الفيديو شوية بارد، قصدي مختلف. دا اصور من على سطح القمر حاليا. توقف. بالمناسبة ريكي يعني اسمه. خشمي ما دا احس بيه. ايديناتي لو مو لابس الجفوف حاليا كان جمدا من صدق. درجة الحرارة 16 تحت الصفر. وهذا متونس بالثلج عادي يعني. ريكي ريكي heel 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 heel. ما اعرف شنو اللي عاجبه بالثلج، يعني ماكو متونس. ريكي ريكي run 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 run. تعال come ريكي come come. يلا امشي امشي وكمشي. اوقف اوقف لا تسحل بيه. بالجو هذا الحلو طالع دا تسوي يا حيوان. الفيديو يعني شوية مختلف والسبب سببين، ثلاث اسباب. بس امشي انت مخبلتني. مو لانه قاعد بنص الثلج ولا لانه بالقوة قاعد دا احكي من البرد، بس مختلف لانه يعني دا اسوي له اسباب ثلاثة. اول سبب احب اقول لكم شكرا كلش هواية لل50,000 مشترك اللي صاروا بالقناة. وثاني سبب احب اقول لكم ان شاء الله 2018 سنة سعيدة عليكم وعلينا وعلى الدنيا كلها. والقناة مالتي صار لها سنة على اليوتيوب، ازيد من سنة، صار لها سنة وشهر على اليوتيوب، فهم مناسبة حلوة. ان شاء الله بسنة 2018 نصير 100,000 مشترك. انا صار لي ساعة امشي وياه وما قلت لكم من هو هذا. ريكي قول hello ريكي ريكي. خلصت الذاكرة بالمقطع اللي كنتوا تشوفوه قبل شوية وما لحقت اخلص هذا الفيديو. بس اقول لكم فد شي على السريع قبل ما انهي هذا الفيديو. ان شاء الله راجع ومعاي في القناة، بس يراد شوية اضبط وقتي اكثر. يعني ان شاء الله راح انزل فيديو واحد اقلها بالاسبوع، وهذا الشيء قلته بال vlog اللي هسه حيطلع فوق. قلت لكم انه ان شاء الله على سنة تيجي اللي هي هذه راح اضبط وقتي وراح انزل اقلها فيديو واحد بالاسبوع على كل قناة، فيصير فيديوين بالاسبوع. ان شاء الله سنة سعيدة على الكل، وفي امان الله.